السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من سلسلة دروس التعليم العتيق السنة الثالثة إعدادي. كنتمنى لكم التوفيق في فهم الدروس. كما القاعدة ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديد. الدرس ديال اليوم غنشوفوا الدرس ديال لوبليغاسيون. شنو هو المعنى ديال لوبليغاسيون؟ شنو هما لي زيكسبريسيون اللي كنستعملوا في لوبليغاسيون؟ ولكن قبل ما نبدا الدرس بغيت نشير لواحد النقطة اللي هي مهمة، هو أنه كنت درت شي دروس في السنة الثالثة أو في السنة الثالثة ثانوي، يعني البكالوريا، وهنايا هاد الدروس يعني راه كاين كذلك في السنة الثالثة إعدادي. والدروس اللي كاينين هما لي زادجيكتيف وكاين le discours direct et le discours indirect. Le discours direct et le discours indirect. يعني هاد جوج دروس واخا كاينين في البكالوريا راه شرحتهم بتفصيل مبسط. باغ اكزومبل مثال هو انه لو ديسكور ديريكت درت فيه 3 ديال الدروس. درت الدرس ديال الابتدائي، يعني شاف ليه شويه ديال سميتو، ماشي الدرس ديال الابتدائي ولكن الدرس ديال الاعدادي ديال السنه الاولى، وشرحت ليه كذلك درت فيه 3 ديال الدروس وشرحت فيه كاع دوك الدروس يعني بطريقه تسلسليه. يعني راه ممكن نتوما كطلبه ديال السنه الثالثه اعدادي انكم تستافدوا في هاد الدروس ديال لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف، وكذلك لو ديسكور رابورتي اللي هو لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. داكور، يعني راه ممكن ترجعوا ليهم وتفرجوا فيهم واخا هما ديال السنه يعني السنه البكالوريا، يعني السنه الثالثه ثانوي، ولكن راه كذلك غتستافدوا منهم نتوما كطلبه ديال السنه الثالثه اعدادي. هذا كاشاره باش تعرفوا. ما بغيتش نكرر الدروس حيت هذا الشيء كيضر بالمحتوى ديال القناه، وممنوع انك دير التكرار ديال الدروس. يعني لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف وكذلك لو ديسكور رابورتي اللي هو لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت، راه ممكن ترجعوا لهم، راه كاينين في القناه. مزيان. الدرس ديال اليوم هو لوبليغاسيون وهو اللي غادي نشوفو. بيان، لوبليغاسيون. اشنو هي لوبليغاسيون؟ لوبليغاسيون هي شي حاجه اللي هي مفروضه عليك باش ديرها، يعني وجوبا خصك ديرها. وهادشي اللي غادي نشوفو. لوبليغاسيون هي شي حاجه اللي هي ضروريه وماشي خاطرك ديرها ولكن بزز انك ديرها. داكوغ. وهادشي اللي غادي نشوفو دابا، شنو هما التعابير اللي كنستعملو، شنو هما لي زيكسبريسيون اللي هما التعابير الى اخره، شنو هما لي فيرب اللي كنستعملو، وهادشي اللي غادي نشوفو في الدرس. بيان، على بركه الله. لوبليغاسيون، هنايا خديت واحد الجمله وغادي نخدمو عليها اللي هي فير دو سبور. الى لاحظتوا في الجمل اللي كنختار كنحاول ما امكن نختار جمل اللي هي بسيطه، يعني اللي كنحاول ما امكن بان الاغلبيه باش يفهم الجمله. فير دو سبور، باين فير لو فيرب فير، troisième groupe فير دو سبور. فير دو سبور هاد الجمله غناخذوها وغادي نخدموا عليها على حسب باش تولي جمله اللي كيكون اللي كتعبر على لوبليغاسيون. فير دو سبور، إلا بغيت نحول هاد الجملة تكون فيها لوبليغاسيون كنقول il faut faire du sport. Il, troisième personne du singulier, il faut le verbe falloir au présent et il faut faire du sport. يعني كناخذ هاد الجملة il faut faire du sport. هاد le verbe falloir راه كيتكونجوغا غير il بوحدو، ما كاينش جو فو، ما كاينش، ولا تو فو، هذا ما كاينش. هاد le verbe falloir كيتكونجوغا غير une seule personne اللي هو il. D'accord? Il faut. Il faut. هاد العبارة il faut هذا سي le verbe falloir. C'est un verbe du troisième groupe اللي كيتكونجوغا لواحد personne اللي هو il. Il صافي، كاين شي حاجة أخرى. Il باش نتفقوا. Il faut faire du sport. Il faut يعني خاص
دير رياضة. Il faut faire du sport. Il faut faire les exercices. Il faut respecter le code. يعني هنايا il faut faire des exercices. خصك دير التمارين. Il faut respecter le code. Il faut respecter le code. يعني خصك تحترم القانون أو القوانين. داكور. Il faut يعني أول عبارة هي il faut. وفي الامتحان ولا في لي زيكزيرسيس يقدر يعطيكم النص ويقول لكم خرجوا من النص جمله داله على لوبليغاسيون اون فراز كي اكسبريم لوبليغاسيون. يعني اول حاجه بعدا خصك تعرف لي زيكسبريسيون. il faut faire du sport. il faut faire attention. يعني خصك ترد البال. il faut faire attention الى اخره. هذه اول اكسبريسيون هي il faut. bien. نفس الجمله faire du sport. Je dois. Le verbe devoir. Ada, c'est le verbe falloir. Ada, c'est le verbe devoir. Je dois faire du sport. Je dois faire du sport. هذا verbe كيت conjugat. ماشي بحال هذا. هذا فيه غير il. Il faut faire du sport. Je dois. هذا ممكن أنه دير تستعمل فيه les autres personnes. Je dois. Le verbe devoir au présent. Je dois faire du sport. واحد الإشارة. راه ممكن يتكونجوغا لو بريزون، ممكن يتكونجوغا لامبارفي، ممكن يتكونجوغا لاي لطون اخر. ماشي ضروري خص يكون جو دوا، خص يكون لو فيرب دوفوار. هنا عاوتاني غندخلو لا كونجوغيزون. عندكم خصكم تعرفوا لا كونجوغيزون ديال لو فيرب دوفوار. جو دوا فير دو سبور، تو دوا فير دو سبور، il doit faire du sport. هنا الا حطو جو دوا ولا تو دوا الاخر ديالهم كاين اس. Je dois faire du sport, tu dois faire du sport. Il doit avec T. Il doit, il doit faire du sport. Nous devons faire du sport. Vous devez faire du sport. Il avec S ou la L, ils doivent, ENT, ils doivent faire du sport. يعني هذا الفيرب devoir اللي كنستعملو هو فعل اللي كيتكونجوغا يعني كيتصرف عكس هذا اللي هو الفيرب falloir كيكون فيه غير il. هذا لا je dois خصني انايا je dois faire du sport, tu dois faire du sport. يعني خصك دير il doit خاصو هو il doit faire du sport. nous devons يعني خاصنا حنايا يعني حتى انايا خصنا حنايا nous devons faire du sport. vous devez خاصكم ديروا الرياضه faire du sport. ils doivent يعني خاصهم هما يديروا الرياضه. هذا سي لو فيرب devoir. Le verbe devoir qui est un verbe du troisième groupe. Il faut, le verbe devoir, je dois, tu dois, il doit, il a arrêté. Et il y a l'expression être obligé de. Être obligé de. Par exemple, je suis, يعني être obligé, يعني هذا être سنصرفه. Je suis obligé de faire du sport. Maintenant, je de. Je suis obligé de faire du sport. Je suis obligé de faire les exercices. Je suis obligé de respecter mes parents. Je suis obligé de respecter mes professeurs. Je suis obligé de respecter mes professeurs. أنا يعني عليا أنا واجب عليا نحترم ما هو مفروض عليا نحترم الأساتذة ديالي. Je suis obligé de respecter mes camarades. يعني خصني نحترم الزملاء ديالي. يعني العبارة هنايا هي je suis obligé وحتى هي كتصرف. عبارة être obligé de نقدر نقول je suis obligé de faire les exercices. Tu es obligé de faire les exercices. Il est obligé de faire les exercices. Nous sommes obligés de faire les exercices. Vous êtes obligés de faire les exercices. Ils sont obligés de faire les exercices. هذا الدرس هو ديال ليكسيك l'obligation. ولكن إلا لاحظتوا داخله فيها لا كونجوغيزون. هادشي علاش كنقول لكم لا كونجوغيزون اللي بغا يحل المشكل ديال لا كونجوغيزون خاصو يحفظها. لا كونجوغيزون راه ديال الحفظ كنعاودها وكنكررها. داكوغ. يعني هنايا عندي غنعاود il faut اللي ما كتصرفش ديما كتكون il faut
troisième personne du singulier, il faut. كاينه le verbe devoir اللي كيتصرف attention ردوا البال راه ممكن يتصرف. نقدر نقول je dois faire du sport ولا نقدر نقول je devais l'imparfait. ردوا البال راه خصكم تعرفوا le verbe devoir كيفاش كيتصرف. je dois faire du sport, je devais faire du sport. نقدر ندير le passé composé, نقدر ندير futur. ردوا البال كذلك je dois faire du sport, tu dois إلى آخره. il doit, nous devons, vous devez, il doit. العبارة je suis obligé هذه راه être obligé ولكن راه كيتصرف le verbe être. je serai obligé إلا كان imparfait. إلا كان عفوا إلا كان le futur. إلا كان le futur كنقول je serai obligé. AI. إلا كان le conditionnel je serai كذلك ولكن ماشي AI. AIS. إلا كان l'imparfait j'étais obligé de. يعني هنا راه خصكم تعرفوا لا كونجوغاسيون. واخا الدرس ديال ليكسيك ولكن خصكم تعرفوا بانه راه لا كونجوغاسيون هذه. داكوغ. يعني هادشي اللي عندنا il faut je dois كيتصرف je dois, tu dois, il doit, nous devons, vous devez, ils doivent. je suis obligé de, tu es obligé de, il est obligé de, nous sommes obligés de, vous êtes obligés de, ils sont obligés de. وكنتمنى ان الدرس مفهوم. كاين عندكم شي اقتراحات، كاين عندكم شي ملاحظات. يعني كاينين ناس كيكتبوا لنا ملاحظات وكنشكرهم بهذه المناسبه. عندكم شي اقتراح، عندكم شي ملاحظه على الدروس، كتفهموا شي حاجه، راه ممكن يكون تفاعل يعني في التعليق تكتبوا لي. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجوا الفيديو باش يوصل اكبر عدد ممكن. الى ذلك الحين كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.